نارين بيوتي تنهار بالبكاء لحظة لقائها بوالدها والجمهور يهاجمهم. نارين بيوتي تنهار بالبكاء لحظة لقائها بوالدها والجمهور يهاجمهما. مساء الخير. هلع وورع واضطراب شديد بين الشباب مؤخرا لأحداث غير مفهومة. احتجت مواقع التواصل الاجتماعي بفيديو لليوتيوبر السورية نارين بيوتي لحظة لقائها بوالدها بعد غياب 3 سنوات، وظهرت نارين وهي متأثرة برؤية والدها الذي فاجأها. وعلى أثر هذا الفيديو انهالت التعليقات على الفيديو قائلين: بس بنته خطبت 1 مليونين رجع الغالي. وكتبت أخرى: هلأ صار في ملياردير أكيد حتصير بنته حبيبته. وظهرت اليوتيوبر السورية نارين بيوتي وخطيبها خلال إحدى المقابلات التي أجرتها أثناء حفل الخطوبة، وقالت أن الخاتم 4 كيرات لكنها لا تستطيع قول ذلك أمام خطيبها. الأمر الذي دفعه لاقتحام اللقاء ليصحح معلوماتها بأن الخاتم 46 كيرات، وهذا ما أدخلهم في جدال اعتبره البعض أول خلاف بينهما. كما انتشر في الأيام الأخيرة عدد فيديوهات من حفل خطوبة اليوتيوبر السورية نارين بيوتي منذ إعلان خطوبتها على رجل الأعمال السوري الإماراتي، وظهرت وهي ترقص إلى جانب خطيبها وسط تفاعل كبير من الحضور، وكان الفرح والسرور واضح على ملامحهما. وفي خبر سعيد أفرح متابعة عبر السوشيال ميديا، أعلنت نارين بيوتي خطوبتها من رامي الياس سامو، كما شاركت جمهورها عن أسباب عدم إعلان الخبر في وقته، لتكتشف أن الخطوبة تمت قبل يوم واحد من بدء الأحداث والتي تستمر حتى يومنا هذا. لأنه بتتذكروا قلت لكم خاتمي كان كبير، انتوا قلتوا لي اشتري شيء من شي.ان اللي هي بتنحط مشان تخلي الخاتم ما يفلت من ايدك. بالفعل اشتريت، هاي شايفينها، هاي البلاستيك، بحطها هيك فالخاتم بيضله بمحله.